بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. في البداية نشير إلى مسألتين سئلتهما يعني بعد المجلس الأول. المسألة الأولى أن هذا تقسيم الصفات إلى ذاتية وفعلية وذاتية فعلية مما اضطر السلف إلى هذا التفصيل والتقسيم من باب التواصل مع المخالف في الجزئية التي يخالف فيها، وإلا النصوص عند الصحابة والسلف الأولين ما كانوا يقولون ذاتية وفعلية وإنما يثبتون الصفات كلها على ما يليق بالله جل وعلا. فهذا اسمه تقسيم علمي، يعني من باب التفصيل مع المخالف ومعرفة المسألة التي يخالف فيها وتحت أي نوع من أنواع الصفات تندرج هذه المسألة. أحد الأخوة أيضا سأل عن قوله جل وعلا أو وصف الله سبحانه وتعالى بالمكر ويمكرون ويمكر الله، وهذه قاعدة أن من الصفات ما يوصف الله جل وعلا به على وجه المقابلة، فلا تصف الله سبحانه وتعالى بالمكر مطلقا ولا بالاستهزاء مطلقا ولا بالسخرية مطلقا ولا بالخداع مطلقا، وإنما على وجه المقابلة. يمكر بمن يمكر، يستهزئ بالمستهزئين، ويمكرون بلا كمال، إذ لا يظن به جل وعلا العجز وعدم القدرة على المقابلة بالمثل من هذه الصفة. ثم أيضا كذلك أن وصف الله بها على الدوام نقص، فلا تصف الله دائما بالمكر أو تسمي الله الماكر بإطلاق أو المخادع، لا، وإنما يطلق على وجه المقابلة. يخادع من خادعه وخادع المؤمنين، يخادعون الله وهو خادعهم، يخادعون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون، فيسخرون منهم سخر الله منهم، على وجه المقابلة، على وجه ماذا؟ المقابلة. طيب، واصل. ومن السنة بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، اللهم اغفر لشيخنا ولنا ولوالديه واغفر لنا ولمشايخنا ولوالدينا. قال المؤلف رحمه الله: ومن السنة قول النبي صلى الله عليه وسلم: ينزل ربنا تبارك وتعالى كل ليلة إلى السماء الدنيا. من السنة، من مصادر أهل السنة والجماعة في الاعتقاد وفي التشريع الكتاب والسنة والإجماع، خلافا لمن خالف أهل السنة في هذا المنهج أو في مصادر التلقي. فمثلا الخوارج لا يأخذون من السنة إلا ما وافق القرآن، واضح؟ وتأتي مثلا إلى الإمامية الاثنى عشرية فتجد مثلا يقدحون في السنة لقدح في أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، وتجد إلى بعض الغالين بالقرآن وهم يسمون القرآنيون لا يأخذ بالسنة وإنما يزعم الاكتفاء بالقرآن، وقد النبي عليه الصلاة والسلام حذر من ذلك، قال: لا ألفين أحدكم متكئا على أريكته يقول يعني ما جاءنا من هذا القرآن آمنا به، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. والصحيح أن السنة وحي من الله جل وعلا، وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. والسنة تأتي مفسرة للقرآن ومفصلة لما أجمله القرآن، وأيضا تأتي مبينة، وتأتي أيضا مضيفة أو تأتي بما لم يذكر في القرآن مثل بعض الصفات، واضح، مثل بعض الأحكام الشرعية، إذ إن كلاهما وحي، وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. وقد قال صلى الله عليه وسلم: أوتيت القرآن ومثله معه صلى الله عليه وسلم. وأهل السنة والجماعة في الأخذ بالسنة يأخذون بالمتواتر منها والآحاد. المتواتر هو الذي يرويه جمع عن جمع، يعني يندر أو يستحيل تواطؤهم على الكذب، بينما الآحاد من يرويه شخص أو شخصان أو ثلاثة عن بعض حتى يصل السند إلى النبي عليه الصلاة والسلام. فالمتكلمون
لا يرون حجية خبر الآحاد في أمور العقائد، وإنما يرونها في التشريع والعبادات، وهذا خطأ، وهذا مخالفة ورد لبعض ما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم. وإنما أهل السنة والجماعة يأخذون بحديث الآحاد إذا صح سنده واتصل، إذا صح سنده واتصل النبي صلى الله عليه وسلم. ولذلك سيذكر بعض الأئمة أن أحد أئمة المؤمنين سابقا سأل أحد العلماء قال: ما تقول في حديث النزول؟ ما تقول في حديث النزول؟ قال: أقول الذي روى هذه الأحاديث هم الذين رووا أحاديث الصلاة والصوم والحج، فلا ينبغي التفريق بينها. ثم أهل السنة لم يهملوا أو يتركوا الحبل على الغارب فيأخذ بالحديث الموضوع والضعيف في العقيدة، وإنما مشروط الحديث الآحاد إذا اتصل إسناده ووثق رجاله. وإنك لتعجب من المخالفين، تجده مثلا يترك خبر الآحاد الصحيح عن النبي عليه الصلاة والسلام ويذهب ويستشهد بقصة تاريخية مكذوبة، أو يستدل ببيت للأخطل النصراني، قال كما قال: قبحا لمن نبذ القرآن وراءه وإذا استدل يقول قال الأخطل وابن تيمية في اللامية. فهذا العجيب أنه يرد خبر النبي عليه الصلاة والسلام الآحاد ويستدل بالقصص التاريخية المكذوبة، يستدل بالرؤى والمنامات، يستدل بالمكاشفات كما يزعم، يستدل بأبيات شعرية ويرد خبر الآحاد. وهذا من التناقض والعجائب. ثم إن هؤلاء المتكلمين يزعمون الأخذ بخبر التواتر، ولكن في الحقيقة أنهم جعلوا من الشروط للأخذ الخبر المتواتر ما يندر معه وجود المتواتر أو ما يقل معه وجود المتواتر، واضح، وما شابه ذلك. طيب، قال: ومن السنة قول النبي صلى الله عليه وسلم: ينزل ربنا تبارك وتعالى كل ليلة إلى الدنيا. هنا إثبات صفة النزول لله جل وعلا على ما يليق به جل وعلا، وهي صفة فعلية ثابتة بالسنة الصحيحة. ينزل ربنا، فهنا النبي عليه الصلاة والسلام وهو الذي أوتي جوامع الكلم نسب النزول وأضافه إلى الرب، ينزل ربنا، واضح. فلم يضف النزول إلى الرحمة كما يزعم المتكلمون، بعضهم يقول يعني تنزل رحمة الله أو ينزل ملك. طيب، لو سلمنا لهم بهذا، أيحق الملك من الملائكة أن يقول: من ذا الذي يستغفرني فأغفر له؟ من الذي يدعوني فأستجيب له؟ واضح؟ من ذا الذي يسألني فأعطيه؟ ما يجوز هذا للملك. أو أن الرحمة تنفصل عن الله وتخاطب بذاتها ونفسها من دون الله جل وعلا عباده، هذا ما يسوق. والله سبحانه وتعالى نسب النزول إليه نزولا يليق بجلاله. لا تتخيل أن نزول الخالق كنزول المخلوق، واضح. يقول واحد: كيف السماوات؟ طيب السبع، كيف السماء الدنيا؟ طيب كيف هنا الآن المغرب في السعودية والآن في المشرق في تشرق الشمس في أمريكا؟ لا، هذا حصلت هذه الإشكالات عندك لأنك قست نزول الخالق عن نزول المخلوق، هذه الإشكالية عندك. لكن الله سبحانه وتعالى على كل شيء قدير. ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة، ويحاسب الخلق كلهم يوم القيامة في ساعة واحدة سبحانه وتعالى. إذا أراد شيئا إنما يقول له كن فيكون. فهذه صفات تخص الله جل وعلا نصونها عن الظنون الكاذبة. طيب، وقوله نعم يعجب. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: وقوله يعجب ربك من الشاب ليست له صبوة. يعجب ربك من الشاب ليست له صبوة، يعني شاب نشأ في طاعة الله منذ أن أصبح شابا لم يعص الله جل وعلا ولم تزل به القدم، فيعجب ربك من شاب ليس له صبوة. وفي الحديث: من السبعة الذين يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، قال: وشاب نشأ في طاعة الله وفي عبادة الله. طيب، قال قوله يعجب ربك، ما العجب الذي يوصف الله سبحانه وتعالى به؟ العجب نوعان، أحدهما يجوز وصف الله به والآخر لا يجوز. فمن العجب
فمن العجب المبني على الجهل، فما كنت تعلم أن محمدا، يعني كنت مثلا تحادث محمدا في جدة بالهاتف قبل 4 ساعات، بعد ساعة وإذا هو عند الباب موجود، فتعجب تقول سبحان كلمتك قبل شوي وإذا موجود، لأنك كنت جاهلا بحاله ومتى سافر وكيف يأتي. واضح؟ فهذا عجب يترتب عن الجهل، وهذا الله جل وعلا منزه عنه سبحانه وتعالى. العجب الذي في هذا الحديث هو العجب من الشيء إذا خرج عن نظائره. واضح؟ فلا يكاد أن يخلو شاب من صبوة ومن زلة. واضح؟ فهذا يعجب منه ربنا من هذا الشاب الذي حفظ ولم تزل به القدم. قال يعجب ربك من الشاب ليست له صبوة. قال يعجب ربك أو يضحك من رجلين يقتل أحدهما الآخر كلاهما يدخل الجنة. واضح؟ وسيأتينا هذا وفي الحديث اللي بعد يضحك ويعجب. طيب واصل. وقوله قال رحمه الله: وقوله يضحك الله إلى رجلين يقتل أحدهما الآخر ثم يدخلان الجنة، أيضا من الصفات الفعلية لله سبحانه وتعالى صفة إيش؟ الضحك على ما يليق بالله جل وعلا. واضح؟ ولا يلزم منها كما يزعم المخالفون ما يلزم من الضحك عند المخلوق أن يكون له شفتان، أن يكون له أسنان، هذا عند المخلوق. أما الخالق جل وعلا فنصفه بالضحك سبحانه على ما يليق به جل وعلا، كما أن السماوات والأرض تتكلم وليس لها شفتان وليس لها أسنان، قالتا أتينا طائعين. فالضحك هنا صفة فعلية لله جل وعلا، والضحك يستبشر به الإنسان خيرا. لما سأل الأعرابي النبي صلى الله عليه وسلم قال أيضحك ربنا؟ قال نعم. قال لن نعدم من رب يضحك خيرا. أنت الآن إذا دخلت على واحد مسؤول وأول ما دخلت عليه ابتسم في وجهك، إيش يكون شعورك؟ إن شاء الله يبشر بالخير. لكن لما تدخل عليه وهو معبس الوجه وهو غضبان تقول الله يستر بس. واضح؟ طيب قال لن نعدم من رب يضحك خيرا. طيب قال يضحك الله لرجلين قتل أحدهما الآخر ثم يدخلان الجنة، كان أحدهما مسلما والآخر كافرا، فالكافر قتل المسلم فدخل المسلم الجنة، ثم أسلم الكافر فقتل فدخل الجنة، فكلاهما اقتتلا في الدنيا وكلاهما دخل إيش؟ الجنة. طيب واصل. فهذا وما أشبهه. أحسن الله إليكم. قال المؤلف رحمه الله: فهذا وما أشبهه مما صح سنده وعدلت رواته نؤمن به ولا نرده. أشار رحمه الله إلى طلب الصحة في الإسناد. فهذا وما أشبهه أي من الأحاديث مما صح سنده وعدلت رواته نؤمن به. صح سنده فكان متصلا، ما في انقطاع، ما في تعليق، واضح، ما في عنعنة. وعدلت رواته كانوا ثقاتا، لم يكن الراوي ضعيفا أو يهم أو عنده أخطاء. طيب قال ولا نرده ولا نجحده. نعم. قال رحمه الله: ولا نرده ولا نجحده لثبوته. طيب ولا نتأوله. نعم. ولا نتأوله بتأويل يخالف ظاهره. نعم. ولا نشبهه بصفات المخلوقين ولا بسمات المحدثين، ونعلم أن الله سبحانه وتعالى لا شبيه له ولا نظير. إذن الشيخ رحمه الله كان أيضا يؤكد على منهجنا في التعامل مع هذه الأحاديث التي قد يشنع عليك بها المخالفون أو يعني تشمئز منها الآذان والأسماع. قال فإذا صح السند لا نرده ولا نجحده، وإذا صح أيضا لا يعني إذا عجز الواحد عن رده فلا يتحايل عليه بالتأويل، وإذا أثبتناه ولم نؤول فلا يستلزم هذا التشبيه بصفات إيش؟ المخلوقين ولا بصفات المحدثين. وكأن الذي يدفع عنك هذه الإشكالات كلها، لأن أصلا ما يلجأ المخالف إلى رد الحديث أو تأويله أو تشبيه إلا إيش؟ إذا لم يوقن بأن الله لا شبيه له. قال ونعلم أي هذا أصل ثابت عندك أن الله عز وجل لا شبيه له ولا نظير، فهذا لا يوقعك في التمثيل ولا يوقعك في التعطيل. ليش؟ لأن المعطل تخيل التمثيل وتصور التمثيل، فلأجل هذا ماذا؟ نفى بدعوى التنزيه، والممثل غلف ماذا؟ في الإثبات. فأنت إذا أيقنت بأن الله جل وعلا
واحد في ذاته وصفاته وأفعاله لا شبيه له ولا مثيل ولا نظير، هذا يجتث من عندك شبهة التعطيل والتمثيل، يجتثها من قلبك. واضح؟ وقال ونعلم أن الله لا شبيه له ولا نظير. ولذلك يعني من مساوئ التمثيل، سواء التمثيل في الصفات أو سواء توهم التمثيل ثم التعطيل، واضح؟ من مساوئه وأنه انتقاص للخالق، أنه انتقاص للخالق. أنت إذا كان المسؤول ذا مرتبة عالية في المجتمع، وتأتي وتنزله في مرتبته وتساويه بمن هو أقل منه، حديث عائشة أنزل الناس منازلهم، واضح؟ فكيف تنزل الخالق وتجعل صفاتك كصفات المخلوقين؟ هذا تمثيل ما يجوز. ولذلك ماذا يقول الناظم؟ ألم ترى أن السيف ينقص قدره إذا قيل إن السيف أمضى من العصا؟ لو جاء واحد يقول والله السيف هذا أحسن من العصا، مدح السيف ولا انتقصه؟ انتقص. ما يقاس أصلا السيف بالعصا، إنما قل هذا أحسن من السيف الفلاني، هذا أحسن من السيوف الهندية مثلا وما شابه ذلك. لكن تفوق السيف على العصا، هذا انتقاص. ألم ترى أن السيف ينقص قدره إذا قيل إن السيف أمضى من العصا. طيب، قال ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. طيب، وكل ما تخيل. نعم. قال رحمه الله ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وكل ما تخيل في الذهن أو خطر بالبال فإن الله تعالى بخلافه. هذه قاعدة، كل ما تخيل. منين يأتي التخيل؟ طيب، ما سببه؟ الهوى، الشيطان. هل يستطيع الإنسان أن يقطع حبل الوسوسة والتخيل؟ يستطيع. النبي صلى الله عليه وسلم أرشد إلى هذا لما قال يا رسول الله لا يزال الشيطان بأحدنا حتى يقول حتى يقول من خلق ربنا أو من خلق الله. قال صلى الله عليه وسلم فلينته. ينته هذا أمر، يعني معناه فلينقطع، ليوقف، يدل هذا أن عندك إرادة تستطيع أن توقف. لكن مشكلة الشخص لما يسترسل مع الأفكار، لما يسترسل مع التخيلات والشبهات، قال فلينته، فليستعذ بالله، فليقرأ بالله، على اختلاف الروايات في علاج هذا، واضح؟ ومن أسهلها أن يشتغل الإنسان بما ينفعه في الدنيا والآخرة، ما يجلس يسترسل مع هذه التخيلات. قال وكل ما تخيل في الذهن أو خطر بالبال فالله تعالى على خلافه. لماذا؟ أنك ماذا ستدرك بهذا التخيل؟ لن تدرك الله لا في ذاته ولا في أسماء ولا في صفاته، عالم غيبي، واضح؟ أنا أضرب مثال طلبة العلم، أقول مثلا لو عندنا مثلا غرفة الآن في شمال المسجد الآن في الجهة هنا، فأقول من الذي في هذه الغرفة؟ زيد ولا عمر؟ ما تعرف. كم واحد في هذه الغرفة؟ أين يجلسون؟ ماذا يفعلون؟ في ماذا يتكلمون؟ تستطيع؟ ما تستطيع، بينك وبينها جدار. فكيف بعالم الغيب؟ من باب أولى تعجز. طيب، ومن ذلك قوله. نعم. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله ومن ذلك قوله تعالى الرحمن على العرش استوى. نعم، هنا صفة إيش؟ الاستواء. وغالبا إذا ذكرت صفة الاستواء تتبع بالعلو والعكس، وإذا ذكرت صفة العلو تتبع ماذا؟ بالاستواء. وإذا ذكر الاستواء يرفق به المخلوق العرش. قال الرحمن على العرش استوى، هذه صفة فعلية الله جل وعلا، استوى سبحانه وتعالى، بمعنى على، ارتفع، صعد. ومن العلم من يرى استقر، استواء يليق بجلاله جل وعلا، ليس كاستواء المخلوق على المخلوق. فأنا الآن مستوى على هذا الكرسي لكني محتاج إلى الكرسي، لو سحب من تحتي سقطت، وهذا الكرسي بما يحيط بجزء مني. لكن استواء الله جل وعلا على ما يليق به سبحانه وتعالى، له ما في السماوات وما في الأرض. ولذلك وسع كرسيه الذي هو موضع القدمين، وسع كرسيه السماوات والأرض، فما بالك بالعرش. وذلك جاء في وصف العرش في الحديث أنه كالقبة على العالم، عرش الرحمن كالقبة على العالم. نعم. ولذلك كان جنة الفردوس أعلى الجنة وفوق عرش الرحمن عرش استوى. أما من أول الاستواء بالاستيلاء فهو مردود بالكتاب والسنة والإجماع واللغة، حتى اللغة ما تسعفه في هذا. طيب. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله وقوله تعالى أأمنتم من في السماء. نعم، واصل. وقول النبي صلى الله عليه وسلم
ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك. وقال للجارية أين الله؟ قالت في السماء. قال اعتقها فإنها مؤمنة. رواه مالك بن أنس ومسلم وغيرهما من الأئمة. قال وقوله تعالى آمنتم من في السماء، من هنا تأتي بمعنى في هنا تأتي بمعنى ماذا؟ على. يسوق هذا؟ يسوق. أعطني مثال. ولا أصلبنكم في جذوع النخل، معناه يدخلهم داخل الجذوع؟ لا، على جذوع النخل. فامشوا في مناكبها، يعني احفر الأرض مش في باطنها، لا، فامشوا أي على، فامشوا على في مناكبها، يعني يمشوا على مناكبها. فهنا أأمنتم من في السماء أي أأمنتم من على السماء جل وعلا. واضح؟ وقد أيضا تجرى في على معناها الأصلي، وهو أن تكون سبب معنى العلو، أأمنتم من في العلو. نعم، فإن في اللغة أن كل ما علاك فهو سماء. طيب، وقول النبي صلى الله عليه وسلم، طيب، العلو ثابت بالكتاب والسنة. الكتاب عندك أدلة، والسنة عندك آمنتم من في السماء، ربنا الله الذي في السماء، اسم الله العلي الأعلى المتعال، أسماء الله جل وعلا. نعم، وعندك الإجماع على هذا، وعندك الفطرة دليل الجارية أين الله؟ قالت في السماء. وعندك دليل العقل، إذ أن العلو صفة كمال والسفل صفة نقص، صفة نقص. واضح؟ وإذا قلت فوق وتحت ويمين ويسار وأمام وخلف فإن أعلاها وأفضلها العلو، وأكملها ماذا؟ العلو. والعلو ثلاثة أنواع. العلو ثلاثة أنواع: علو القهر والغلبة. القهر والغلبة بمعنى أن غلبة الله وقهره فوق غلبة كل أحد وقهره. قال وإنا فوقهم، فرعون وإنا فوقهم إيش؟ قاهرون. النوع الثاني علو الصفات، بمعنى أن الله جل وعلا له من الصفات أعلاها. أنت عليم وربك عليم، لكن الله له أعلى العلم. واضح؟ وهذان المعنيان أو النوعان لم تخالف فيهما الطوائف، وإنما المخالفة في علو الذات، أن الله جل وعلا عال بذاته مستو على عرشه فوق سماواته بائن من خلقه. هذا النوع هو الذي يبدع فيه المخالف، وهذا الذي فيه أيضا كذلك المخالفة بين الطوائف، اللي هو علو الذات، أن الله جل وعلا مستوى على العرش فوق سماواته بائن من خلقه. طيب، واصل. قال رحمه الله وقال النبي، أعد وقال للجارية، أبشر. قال رحمه الله وقال للجارية أين الله؟ قالت في السماء. قال اعتقها فإنها مؤمنة. نعم، ولذلك جاءت السنة عن النبي صلى الله عليه وسلم بأنواعها في إثبات العلو. فجاء إثبات العلو بقوله ربنا الله الذي في السماء، هذا باللفظ. نعم، وجاء بتقريره بإقراره، قال أين الله؟ قالت في السماء، فأقرها قال اعتقها فإنها. وجاء بالإشارة، فكان في الحج الأكبر يقول اللهم اشهد، اللهم بلغت، اللهم فاشهد، فيشير بإصبعه إلى السماء. وابن القيم رحمه الله أبيات جميلة في هذا المعنى. طيب، بعدها وقال النبي صلى الله عليه وسلم لحسين، أحسن الله إليكم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لحسين كم إلها تعبد؟ قال 7، 6 في الأرض و1 في السماء. هذا عندك كوكتيل من الآلهة. نعم، هذا أهل الجاهلية ما كان جزيرة العرب تعرف الأصنام والشرك، حتى أدخلها من؟ عمرو بن لحي أخطب. نعم، ولذلك تطور الشرك كما ذكر الشهرستاني في المنحل، تطور الشرك في جزيرة العرب، فكان أولا لهم صنم واحد، ثم أصبح لكل قبيلة صنم، ثم أصبح لكل فخذ من القبيلة صنم، ثم أصبح لكل بيت صنم، بعدين صنم سفري ومحلي. نعم، فكان المشرك
يتخذ صنما في بيته، فإذا ذهب في الصحراء منين له الصنم؟ يجمع حجارة أو يجمع كومة من التراب فيحلب عليها الشاة فيعبدها. نعم، وهذا من الشيطان، وذلك تطور الشرك وما شابه ذلك. طيب، ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم لحسين: كم إلها تعبد؟ واصل الحديث، قال: 7. وقول النبي صلى الله عليه وسلم لحسين: كم إلها تعبد؟ قال: 7، 6 في الأرض و1 في السماء. شوف سبحان الله، يعني حلم النبي عليه الصلاة والسلام وحسن توجيهه، ما وبخه قال: وين أنت عقلك، كيف 7؟ لا، جاء بدليل، يعني طبعا على فرض صحة الرواية. قال: وهذا واقع الجاهلية أصلا، هذا يعني واقع الجاهلية، هذا يعني لا يستغرب آنذاك. فقال: من لرهبتك ورغبتك، يعني إذا وصلت الأمور أزماتها، يعني وتأزمت الأمور وصعبت، من لرغبتك ورهبتك، من الذي ترغب إليه وترهبه؟ قال: الذي في السماء. كل 6 الباقية تذهب أدراج الرياح. قال: فاترك 6 واعبد الذي في السماء وأنا أعلمك دعوتين. طيب، قال: فأسلم وعلمه النبي صلى الله عليه وسلم، نعم، أن يقول. قال: فأسلم وعلمه النبي صلى الله عليه وسلم أن يقول: اللهم ألهمني رشدي وقني شر نفسي. طيب، لو قال واحد الحديث هذا ضعيف من ضعفه، نقول أصوله صحيحة في إثبات صفة إيش؟ العلو. وفيما نقل، نعم. قال رحمه الله: وفيما نقل من على صيغة تضعيف، وفيما نقل، يقول لك روي من صيغة تضعيف. طيب، من علامات النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه، من علامات النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه في الكتب المتقدمة أنهم يسجدون بالأرض ويزعمون أن إلههم في السماء. نعم، هذا مما يعني ذكر ونقل في الكتب السابقة، الكتب الإلهية السابقة التي أنزلها الله جل وعلا على الأمم السابقة. وروى أبو داود، قال: وروى أبو داود في سننه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنما بين سماء إلى سماء مسيرة كذا وكذا، مسيرة كذا وكذا، وذكر الخبر إلى قوله: وفوق ذلك العرش والله سبحانه فوق ذلك. هذا يسمى حديث العباس، ويسمى حديث الأوعال، وأهل العلم مختلفون في صحته، وكان شيخ سامي تيمية رحمه الله في الواسطية أشار إلى حسنه، لكن معناه صحيح، أن ما بين سماء، أن سمك كل سماء مسيرة 500 عام، وما بين كل سماء وسماء مسيرة 500 عام. ثم لما ذكر قال: والله فوق ذلك ولا يخفى عليه يعني شيء سبحانه. طيب، قال: فهذا ونحوه، نعم. أحسن الله إليك. قال: فهذا وما أشبهه مما أجمع السلف رحمهم الله على نقله وقبوله. طيب، إذن هنا ابن قدامة يحتج بالإجماع. هل قصده بالإجماع على صفة العلو ولا على الصفات كلها؟ هذا محتمل، لأنه قال: فهذا أي هذه الصفة العلو، ونحوه يعني من الصفات، مما أجمع السلف رحمهم الله على نقله، تناقلوا إثبات هذه الصفات وقبوله. نعم، ولم يتعرضوا، قال رحمه الله: ولم يتعرضوا لرده ولا تأويله ولا تشبيهه ولا تمثيله. نعم، ولا تمثيله. نعم. قال: سئل الإمام مالك بن أنس رحمه الله فقيل: يا أبا عبد الله، الرحمن على العرش استوى، كيف استوى؟ فقال: الاستواء طبعا أقوال الأئمة، يعني بعض المعاصرين المتأخرين مثلا يكون مؤولا، أو يعني يصف المذهب الشافعي بأنهم مثلا يعني أشاعرة، أو الماتريدي بأنهم مثلا كل الأحناف بأنهم ماتريدية وما شابه ذلك. هذا المتأخرون، أما الأوائل لم يكونوا كذلك، والنصوص تشهد لهذا، وهناك دراسات اعتنت بجمع أقوال الأئمة الأربعة وأنها موافقة لعقيدة السلف، وأنهم متفقون في أصول الدين. لكن الأتباع بعدوا عن الأئمة، فيعني اختلطت عليهم الأمور وغيروا، وبعضهم عاشوا في بيئات بدعية وهو ينتسب إلى المذهب الشافعي في الفقه. فلذلك لا يلزم أن يقول أنا شافعي المذهب في الفقه أن يكون شافعي المذهب في العقيدة، أكثرهم مخالف لهذا، واضح؟ في المذهب الفقهي شافعي، لكنه في العقيدة معتزلي أو أشعري،
ويجي في الحنفي مثلا حنفي في الفقه لكنها ماتريدي أو معتزلي أو أشعري مثلا، حتى أصبحت الماتريدية يسمونهم أشاعرة المشرق. ومثلا قد يكون بعضهم محسوب على المذهب الحنبلي ولكنه يعني دخل في علم الكلام وما شابه ذلك. والإمام مالك قد يكون مثلا مالكي المذهب الفقهي ولكن أشعري ماذا؟ العقيدة. فالمحكم في هذا قبل كل شيء كتاب الله وسنة الرسول صلى الله عليه وسلم وأجمعت عليهم وما كان عليه الصحابة، ثم خذ أقوال هذا الإمام نفسه إمام المذهب، لا تأخذ أقوال أتباع ماذا المتأخرين. وقد أشار شيخ الإسلام ابن تيمية إلى هذا وذكرنا هذا في مجالس كثيرة في أول كتاب الاستقامة، أن الأتباع اختلفوا على أئمتهم حتى أصبح ما كان سنة عند مالك بدعة عند أتباعه، وما كان بدعة عند مالك أصبح سنة عند أتباعه. واضح؟ مثل عصرنا الحاضر لما تجد واحد تتلمذ على يد الشيخ بن باز مثلا رحمه الله، تجد مثلا بعض طلاب الشيخ مثلا قد يطرأ عليه طارئ، صح ولا؟ قد يتغير فكره، يفتن بفتنة، فتقول له قال تراني تعلمت على الشيخ بن باز، صحيح لكنك لم تعد على ما كان عليه الشيخ بن باز رحمه الله. فهذه يعني كمثال تقريب لما يحصل مثلا في المذاهب. نعم. قال رحمه الله: فقال الاستواء غير مجهول. أعد سئل مالك. أبشر. نعم. قال: سئل الإمام مالك ابن أنس رحمه الله فقيل: يا أبا عبد الله، الرحمن على العرش استوى، كيف استوى؟ فقال: الاستواء غير مجهول، والكيف غير معقول، والإيمان به واجب، والسؤال عنه بدعة، ثم أمر بالرجل فأخرج. الإمام مالك رحمه الله سئل هذا السؤال، وقال أهل العلم كشيخ الإسلام ابن تيمية وغيره أن هذا الجواب للإمام مالك يعتبر كقاعدة تطبق على سائر الصفات. فإذا سئلت عن كيفية صفة مثلا قال لك مثلا ما رأيك في صفة مثلا إيش الضحك، تقول الضحك غير مجهول معروف معناه، والكيف غير معقول، والإيمان به واجب لثبوت النص، والسؤال عنه ماذا؟ بدعة. طيب السائل ذكر الآية، واضح، ولذلك المخالف قد يستدل بأدلة، لا تظن أن المخالف ما عنده أدلة، عنده أدلة نقلية وعقلية ولكنها مشتبهة عليه أو ضعيفة، واضح. لذلك أهل السنة والجماعة يبينون ما اشتبه أو ما اشتبه عليه ويفسرونه له ويوضحون له، وأحيانا يكون دليله الذي يستدل به دليلا عليه، يسمى في القاعدة قلب الدليل على المستدل به، واضح. فهنا استدل قال الرحمن على العرش استوى، كيف استوى؟ فهنا سأل على الكيفية، فقال الإمام مالك، وهذه من أصح الألفاظ، لأن في بعض الألفاظ يقول لك الاستواء معلوم، هذه أثبت منها كما رجح هذا الشيخ الإسلام ابن تيمية. قال استواء غير مجهول، أي الاستواء غير مجهول المعنى في لغة العرب، والكيف غير معقول، الكيف غير معقول ما تدركه عقولنا لأن ما أخبرنا به، ولا رأينا استواء الله ولا رأينا الله. والإيمان به واجب، ليش؟ لثبوت النص، الإيمان به الله أخبرنا بأنه استوى. طيب، ومن المسائل المهمة التي أشرنا كثيرا أنك لا تعلق قبولك للنص على فهمك للكيفية أو رؤية الكيفية أو فهمك الحكمة، لا، تسلم. قال والكيف والإيمان به واجب، فتؤمن بكل ما أخبر الله به ورسوله صلى الله عليه وسلم، سواء عن الأخبار السابقة أو عن ذات الله أو عن الأخبار المستقبلية، واضح. فما عرفت معناه الحمد نور على نور، وما أشكل عليك بعضه فإنك تثبت النص، واضح، وتسأل عن المعنى وتسأل أهل العلم، فإن وصلت إلى مرادك، وإلا تسلم مع إثبات النص. قال والسؤال عنه بدعة، ليش؟ لأن هذه الأسئلة لم تعهد في طريقة الأولين، ما كان الصحابة والتابعون يسألون عن الكيفية. فالإمام مالك استغرب هذا السؤال الذي لم يحدث من قبل. قال والسؤال عنه بدعة، كيف بدعة؟ لأن ما أخبرنا، فلا تسأل فيما لم تخبر عنه. السؤال قال بدعة، ثم من باب الزجر ثم أمر بالرجل فأخرج. طيب، هذا القول الإمام مالك كنا قول عظيم مشهور في المذهب المالكي وعند أئمة أهل السنة والجماعة، وهو قاعدة عظيمة مضطردة، ولذلك هذا الأثر استدل من الشيخ ابن تيمية وغيره
أن فيه رد على مذهب التفويض. كيف؟ معلوم المعنى. طيب صحيح. طيب وغيره قال غير مجهول. طيب أن الشيخ سعد بن تيمية قال لو كان المعنى غير واضح عند السائل ما استطاع، لما كان الإمام مالك نفى الكيف. واضح؟ لأن الكيف ما ينفى إذا أثبتت إيش؟ الأصل الاستواء. واضح؟ فدل على أن معنى الاستواء معلوم، فذلك الإمام مالك نفى الكيف. لكن لو كان الاستواء غير معروف في اللغة ولا نعرفه ونجهله ما في داعي أنه ينفي الكيف، فنفي هذا ينبني على إيش؟ إثبات هذا. طيب هذا معنى كلامه. طيب ننتقل بعد ذلك إلى صفة الكلام. نعم. قال رحمه الله: فصل. ومن صفات الله تعالى أنه متكلم بكلام قديم يسمعه من شاء من خلقه. عندنا في الرواية في النسخة هذه بكلام قديم غير مخلوق. طيب يسمعه. نعم. يسمعه من شاء من خلقه. سمعه موسى عليه السلام منه من غير واسطة، وسمعه جبريل عليه السلام، ومن أذن له من ملائكته ورسله، وأنه سبحانه يكلم المؤمنين في الآخرة ويكلمونه ويأذن لهم فيزورونه. طيب هذه أيضا من الصفات الثابتة لله جل وعلا، وصفة الكلام، وهي صفة ذاتية فعلية. فباعتبار أصل الكلام والقدرة على الكلام، وأن الله موصوف بأصل الكلام وهو ما ضد البكم وما شابه ذلك، فإن الله جل وعلا هنا تكون صفة ذاتية. وباعتبار آحاد الكلام وأفراده فإنه يعتبر صفة إيش؟ فعلية. وهذا يتحقق في المخلوق، يعني باب التمثيل. فأنت الآن قد تسكت ساعة ساعتين، صح؟ هل نقول إنك غير متكلم؟ لا، لكنك لم تتكلم الآن. فإذا تكلمت أصبحت متكلما واقعيا فعليا. واضح؟ فالله سبحانه وتعالى بأصل اتصاف الصفة يعتبر متكلم، فإذا تكلم بألفاظ وأقوال جل وعلا وكلام فإنه ماذا؟ يعتبر صفة إيش؟ فعلية. وصفة الكلام يقال فيها إن الله جل وعلا يتكلم متى شاء بما شاء كيف شاء. إن الله جل وعلا يتكلم متى شاء بما شاء كيف شاء بحرف وصوت يسمعه من يشاء. بحرف وصوت. ماذا يخرج بالحرف والصوت؟ إذا قلت بحرف وصوت يخرج به الكلام النفساني. أنا الآن قد أزور في نفسي كلام، أتكلم وأفكر وأدبج العبارات، هذا كله. قال ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول. ويقولون في أنفسهم، حدد هنا. طيب فالله جل وعلا يتكلم متى شاء بما شاء كيف شاء بحرف وصوت يسمعه من يشاء جل وعلا. طيب قال أنه متكلم بكلام قديم. يستفسر في القديم، هل قصده أن كلام الله كله أزلي؟ لا، لو قلنا هذا لوافقنا الأشاعرة والكلابية والماتريدية، وإنما الصحيح المقصود أصل صفة الكلام. طيب غير مخلوق سأتي إليه. يسمعه منه من شاء من خلقه، معناه أنه بحرف وصوت. والإمام ابن قدامة رحمه الله متخصص في الرد على الأشاعرة في هذه المسألة، مسألة كلام الله والقرآن أنه غير مخلوق، ومسألة الحرف والصوت. يسمعه منه من شاء من خلقه، فما دام أنه يسمع دل على أنه بحرف، لكن كلامي اللي في النفس تسمعه أنت؟ ما تسمعه. لكن لما أتكلم بحرف وصوت تسمع إيش؟ كلامي. ولذلك الكلام نوعان: كلام في النفس وكلام يتلفظ به ويذكر ويسمع بحرف إيش؟ وصوت. فالله سبحانه وتعالى أثبت لنفسه هذا. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال هنا يسمعه منه من شاء من خلقه. أعطانا أمثلة: سمعه موسى منه من غير واسطة، ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه. طيب وسمعه جبريل، فجبريل يسمع كلام الله جل وعلا
وينقلها النبي صلى الله عليه وسلم: ومن أذن له من ملائكته ورسله. نعم، والنبي صلى الله عليه وسلم أيضا سمع كلام الله ليلة الإسراء والمعراج: ومن أذن له من ملائكته ورسله. وكذلك يسمع المؤمنون في الجنة كلام ربهم كما سيأتينا. قال: وأنه سبحانه وتعالى يكلم المؤمنين في الآخرة. طيب، يكلم المؤمن في الآخرة، كيف هذا يتناسب مع المعتقد الأشعري أن كلام نفسي؟ في الآخرة سيتكلم معهم في الآخرة، هذا مستقبل ليس أزليا ماضيا. والله سبحانه وتعالى أيضا من الآيات ترد عليهم، قال آية الأعراف: ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه فكان الكلام عند المجيء إلى الميقات. فليس الكلام صفة أزلية نفسية كما قالوا، كما زعموا. طيب، قال: وأنه سبحانه وتعالى يكلم المؤمنين في الآخرة ويكلمونه ويأذن لهم فيزورونه. طيب، والكلام، الكلام من الأدلة على الكتاب والسنة والإجماع، وأيضا كذلك العقل. تقول الكلام صفة كمال، الكلام صفة كمال. قال: فاسألوهم إن كانوا ينطقون. إبراهيم يستنقص الأصنام، يقول: فاسألوهم إن كانوا ينطقون. ما ينطقون، يعني معناهم ما هم آلهة، ما هم أرباب آلهة ولا يستحقون أن يعبدوا. فاسألوهم إن كانوا ينطقون. يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. طيب، قال: إذن الكلام صفة إيش؟ كمال. الكلام صفة ماذا؟ كمال. قال تعالى، واصل: قال رحمه الله: قال الله تعالى: وكلم الله موسى تكليما. وقال سبحانه: يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي. وقال سبحانه: منهم من كلم الله. وقال سبحانه. طيب، قال هنا، قال الله تعالى، هذا من الأدلة: وكلم الله موسى تكليما. تكليما إيش إعراب تكليما؟ مفعول مطلق، مراد به ماذا؟ التأكيد. وكلم الله موسى أي كلاما حقيقيا يخرج به المجاز. وكلم الله موسى، إذن المتكلم من هو؟ الله. جاء أحد المعطلة، ذكرنا في الدروس، ذكر العلم هذا، فأتى إلى بعض القراء قال: وددت أن تقرأ وكلم الله موسى تكليما. تغير المعنى ولا ما تغير؟ أصبح المتكلم هو موسى. نعم. ولذلك قال أهل العلم أن التحريف أنواع. التحريف أنواع: تحريف لفظي وتحريف معنوي. واضح؟ فالتحريف اللفظي مثل هذا: أن تضع فتحة مكان ضمة يتغير معها المعنى. واضح؟ إذن التحريف اللفظي قد يتغير معه المعنى وقد لا يتغير. طيب، مثل وكلم الله موسى، تغير معنى ولا ما تغير؟ طيب، لكن لو جاء إنسان وقال: والحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، صح أنه أخطأ في الحركة لكن المعنى واحد، ما تغير. طيب، التحريف الآخر التحريف المعنوي، مثل أن تفسر استوى باستولى، وبعض يجعل حتى حرف معنى غير حرف واحد، وتحرف تقول اليدان النعمتان وما شابه ذلك. طيب، قال: وكلم الله موسى تكليما. طيب، وقال سبحانه هنا، طبعا الآية الأولى في إثبات صفة الكلام لله، وكلم الله، وفيها تأكيد تكليما. الآية الثانية فيها معنى الحرف والصوت: يا موسى، هذه أحرف نداء، معنى موسى سمع: يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي. قال: وقربناه نجيا وناديناه من جانب الطور وقربناه نجيا. فلذلك يعني قلنا أن الله يتكلم متى شاء بما شاء كيف شاء يدخل تحت كيف شاء المناداة. طيب، وقال سبحانه: منهم من كلم الله. هذه الآية أيضا نسبت الكلام إلى الله وفيها تخصيص وتفصيل، فما كل شخص يكلمه الله. وقال سبحانه: نعم، وما كان لبشر. قال رحمه الله: وقال سبحانه:
وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب. وما كان لبشر، طبعا هذا أنواع الوحي، لكن الشاهد عندنا وما كان لبشر أن يكلمه الله، واضح، إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء. طيب، وقال تعالى: قال رحمه الله: وقال سبحانه: فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك. طيب، كيف موسى يسمع الخطأ؟ كيف موسى يسمع الخطاب هذا والأشاعرة يقولون كلام نفساني؟ يقول لك قذفه في قلبه، ألقاه في قلبه، أفهمه. ولذلك جبريل لما كان يأخذ الوحي من الله أفهمه الله ما في نفسه سبحانه. كل هذا فرارا، لأن عند الكلام يلزم من الحدوث، والحدوث من صفات المحدثات. طيب، قال فلما أتاها، أيضا هذا فيها مشيئة، الكلام معلق بالمشيئة، صفة فعلية. فلما أتاها، أتى إلى مكان النار، فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك. إذن أنا صوت، وهنا حرف، وهنا سمع. وقال إنني، نعم. وقال سبحانه: إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني. وغير جائز أن يقول هذا أحد غير الله. وغير جائز أن يقول هذا إلا الله، ما تقول ملك ولا تقول مخلوق. إنني أنا الله، ما يتكلم بهذا الكلام إلا الرب جل وعلا. طيب، على خلاف ما قال المعتزلة أن الله خلق صوتا في الشجرة أو ونودي موسى منها وما شابه ذلك. وقال عبد الله بن، طبعا مسألة الكلام من المسائل، حتى قال شيخ الإسلام: ومسألة الكلام حيرت الأنام. ولذلك فيها ما لا يقل عن 8 أقوال: قول الفلاسفة، وقول الجهمية، والمعتزلة، والكرامية، والسالمية، والأشاعرة، والماتريدي، أقوال كثيرة في المسألة. طيب، وقال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: وقال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: إذا تكلم الله بالوحي سمع صوته أهل السماء. روي ذلك عن النبي صلى الله عليه وسلم. نعم، هذا من الأحاديث التي يحتج بها على إثبات ماذا؟ سماع كلام الله، وأنه حرف وصوت. وفي من الروايات ما هو أصح منه. نعم. وروى عبد الله بن أنيس. قال رحمه الله: وروى عبد الله بن أنيس عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: يحشر الله الخلائق يوم القيامة عراة حفاة غرلا بهما فيناديهم بصوت يسمعه من بعد كما يسمعه من قرب: أنا الملك أنا الديان. رواه الأئمة واستشهد به البخاري. أيوة، إيش قصد استشهد به البخاري؟ إن البخاري ذكره تعليقا في الصحيح، قال: ورحل جابر، واشترى جابر بعيرا، وارتحل أو رحل شهرا في طلب حديث. هذا هو الحديث. ولذلك ما علقه البخاري أغلقه ابن حجر، وله كتاب اسمه تغليق التعليق. يعني البخاري رحمه الله ما يذكر، يعني يشير إلى حديث إلا هو متصل الإسناد، لكنه لا يرى البخاري أن يسرده في صحيحه، لأنه ليس على شرط البخاري رحمه الله. وهذا حديث عبد الله بن أنيس. ما قصة هذا الحديث؟ أن جابر بن عبد الله بن حرام الأنصاري رضي الله عنه وأرضاه بلغه أن عبد الله بن أنيس، وكان بعيدا عن تقريبا في الشام أو نحوها، أن بلغه أن عنده حديثا في المظالم لم يبلغ جابر بن عبد الله. حديث واحد في المظالم، وكان واحد منا قال: أصلا ما عندي مظالم الحمد لله، وش أتعب روحي وأروح إلى الشام. وحديث في المظالم يمكن أحصل غيره. لكن هذا شرف الحديث، شرف طلب العلم، شرف نيل الإسناد العالي في حديث النبي عليه الصلاة والسلام. واضح؟ فاشترى جابر، ما عنده، اشترى بعير وارتحل شهرا حتى يطلب حديث واحد. بالله تظنون أن جابر ينسى هذا الحديث؟ ما ينسى هذا، لأن هذا الحديث متعوب على تحصيله. هذا الحديث متعوب على تحصيله. فإذا لك العلم إذا تعبت في تحصيله ما تضيعه. واضح؟ لكن إنسان ما يتعب في تحصيله ويتساهل ولا يراجعه ويتفلت العلم منه. طيب، فذهب جابر بن عبد الله إلى وصل عبد الله بن أنس، طرق الباب، قال الخادم: من؟ قال: جابر. قال: جابر من؟ قال: جابر بن عبد الله. قال: افتح له. وتعانقا. المعانقة عند البعد، يعني بعد مدة طويلة، العناق والمعانقة. فقال: اجلس، وعرض عليه الضيافة. قال: أتيتك لأسألك عن حديث واحد، أنا عندي هدف. ولذلك من السنة
أنك إذا سافرت وقضيت غرضك فارجع إلى أهلك ومالك، ما تقعد تفر وتلفلف، خلاص أنت ذهبت إلى غرض السنة، ارجع إلى أهلك ومالك، لأن حتى ما تضيع أمورك بعدك. قال بلغني أن حديثا بلغك في المظالم لم يبلغني، يعني عطني إياه أنا برجع. قال حدث النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا يحشر الله الخلائق يوم القيامة عراة حفاة بهما وفي بعضها غرلة، وبهما يعني ليس معهم شيء، فيناديهم بصوت يسمعه من بعد كما يسمعه. إذن هنا في إثبات صفة الكلام وإثبات كيفيته وهو النداء يناديهم، وفي إثبات الصوت إيش والحرف. طيب وفي بعض الآثار، أحسن الله إليكم، قال رحمه الله: وفي بعض الآثار أن موسى عليه السلام ليلة رأى النار فهالته ففزع منها فناداه ربه يا موسى، فأجاب سريعا استئناسا بالصوت فقال: لبيك لبيك، أسمع صوتك ولا أرى مكانك، فأين أنت؟ فقال: أنا فوقك وأمامك وعن يمينك وعن شمالك، فعلم أن هذه الصفة لا تنبغي إلا لله تعالى. قال: كذلك أنت يا إلهي، أفكلامك أسمع أم كلام رسوليك؟ قال: بل كلامي يا موسى. أو كلام رسول. طيب قال هذا الأثر، طبعا هذا الأثر أصوله صحيح، يعني قصد الناس دل على صفة الكلام، لكن هذا الأثر مما أخذ من الآثار السابقة من باب إيش؟ الاعتضاد والبيان والتفصيل. قال: لبيك أسمع صوتك، هذا هو الشاهد، ولا أرى مكانك، فأين أنت؟ قال: أنا فوقك وأمامك وراءك وعن يمينك وعن شمالك. المراد به ليس الحلول والاتحاد، المراد من الإحاطة، أن الله أحاط به سبحانه وتعالى علما وقدرة. فعلم، ولذا قال ابن عباس: ما السماوات السبع عند الله إلا كسبع حبات خردل في يد أحدكم. تخيل لما يكون معك 7 حبات خردل ولا 7 حبات شعير ولا بر في يدك، إيش وين هي منك أنت؟ تستطيع أن تفعل بها ما تشاء، كأنك محيط بها علما وقدرة. فكذلك السماوات. قال: فعلم أن هذه الصفة لا تنبغي إلا لله تعالى. قال: فكذلك أنت يا إلهي، فكلامك أسمع أم كلام رسولك؟ قال: بل كلامي يا موسى. طيب إذا أثبت صفة الكلام يذكر صفة ماذا؟ صفة القرآن الكريم، وأن القرآن كلام الله. هل يسمى القرآن صفة الله؟ الآن أتينا إلى مسألة ثانية. القرآن كلام الله، إذن صفة من صفات القرآن، صفة من، نعم القرآن صفة من صفات الله، القرآن كلام الله صفة من صفاته، واضح؟ طيب أيجوز أن تحلف بالمصحف أو تحلف بالقرآن بإطلاق ولا تفصيل؟ تفصيل يا شيخ. تفصيل. طيب تحلف بالقرآن، تحلف بالمصحف، تحلف بآيات الله، فيها تفصيل. فإذا قلت والقرآن صح عند أهل العلم لأنه كلام الله، واضح؟ وإن خشيت أن يلبس على الناس فلا بأس من تركه. طيب ولو قلت والمصحف، نقول لا، المصحف فيه تفصيل، لأن المصحف مكون من كلام الله ومكون من الحبر والورق، فهذا انتبه فصل. فإذا قلت وآيات الله، نقول وقف، تريد آيات الله الكونية الشمس والقمر ولا آيات الله الشرعية؟ الكونية ما يجوز، الشرعية يجوز. طيب قال: ومن كلام الله تعالى، واصل القرآن، ومن كلام الله تعالى. قال رحمه الله: فصل: ومن كلام الله سبحانه القرآن العظيم، وهو كتاب الله المبين. نعم. وأيضا كذلك مسألة التي يعني تلحق بذلك أن كلمات الله نوعان: كلمات كونية وكلمات إيش؟ شرعية. إيش الكلمات الكونية؟ ما لكم؟ عطني دليل على كلمات كونية، وعطني دليل على كلمات شرعية. الكلمات الكونية هي ما يتكلم الله به تدبيرا للعالم، والكلمات الشرعية هو ما يتكلم الله به تشريعا، مثل القرآن، واضح؟ مثل القرآن الكريم، واضح؟ طيب الكلمات الكونية أي أحسنت، إذا أراد شيئا إنما يقول له كن. أعوذ بكلمات الله التامات من شر التي في الرواية الأخرى لا يجاوزهن بر ولا فاجر. هذا ما يقال له في الكلمات الكونية الكون. نعم
الكلمات الكونية نعم، وهذه الكلمات إيش؟ الشرعية. طيب، ومن كلام الله تعالى قال رحمه الله: ومن كلام الله سبحانه القرآن العظيم، وهو كتاب الله المبين، وحبله المتين، وصراطه المستقيم، وتنزيل رب العالمين، نزل به الروح الأمين على قلب سيد المرسلين بلسان عربي مبين، منزل غير مخلوق، منه بدأ وإليه يعود. طيب، هنا سيتكلم عن المعتقد في القرآن. قالوا من كلام الله تعالى، فعلا القرآن من كلام الله جل وعلا، وما من نبي رسول إلا أنزل الله عليه كتابا، قل آمنت بما أنزل الله من كتاب. نعم، قال وكتاب الله، وهو كتاب الله المبين، إذ أنه مكتوب في المصاحف ومجموع في المصاحف في المصحف، ومبين واضح بين ليس فيه لبس، واضح. الأصل في القرآن أنه مبين، قد تشكل بعض الألفاظ بعض المعاني، لكن ليس إشكالا يعني تشابها عاما أو مشتبها عاما، ولكنما خاص، واضح. يعني مثلا قد يخفى عليك معنى كلمة في القرآن لكن لا تخفى على المسلمين كلهم. وحبله المتين القوي الذي يعني يصلك بالله ويثبتك الله به حجة وبيانا، أدلة عقلية ونقلية. ولذلك الشيخ ابن تيمية يذكر أن أدلة نقلية وعقلية، والقرآن مشتمل على النقلية والعقلية. نعم. وتنزيل رب العالمين، الله سبحانه وتعالى أنزل به جبريل، نزل به الروح الأمين اللي هو جبريل عليه السلام، وأمين على الوحي. نعم، على قلب سيد المرسلين، على قلب سيد المرسلين بلسان عربي مبين، وإن كان هذا نوع من الوحي، لكن جبريل كلم به النبي صلى الله عليه وسلم، وحفظه النبي عليه الصلاة والسلام حفظا من جبريل، وكان جبريل يراجعه مع النبي صلى الله عليه وسلم، كما راجعه آخر مرة في رمضان مرتين. نعم، بلسان عربي مبين، منزل غير مخلوق، منه بدأ وإليه يعود. منه بدأ يعني من الله كلاما، قال سلام قولا من رب رحيم، يعني ابتداء من الله القول، سلام قولا من رب رحيم. هنا منه بدأ أي الله تكلم به سبحانه بدءا. وإليه يعود، قيل يعود إليه وصفا، فالكلام صفة ترجع إلى الموصوف، وقيل يعود أي في آخر الزمان، فإنه يسرى عليه في ليلة فيرفع القرآن من الصدور ومن المصاحف. ليش؟ ما عاد تصلح الحياة للقرآن، تغيرت، هذا خلاص، وتهدم الكعبة إذا خلاص، هذه حد في الساعة. ولذلك تقوم الساعة على من؟ على شرار ايش؟ شرار الخلق. نعم، ولذلك إنسان يستشعر هذا. تخيل لما يكون مع القرآن تصبح بكرة ولا في قلبك حرف واحد من القرآن، مصيبة، هذه مصيبة عظيمة ولا ما مصيبة عظيمة؟ هذا شيء عجيب. ولذلك الله جل وعلا خوف نبيه صلى الله عليه وسلم في سورة الإسراء: ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك. الله أكبر، تخويف. فلذلك طالب العلم يحرص على إيش؟ الإخلاص والتقوى والمراجعة، حتى يحفظ الله له قرآنه وسنته وعلمه، واضح، ولا يفقدها في ساعة غفلة أو في ساعة معاصي وخلوة، نسأل الله السلامة والعافية. ولئن شئنا لذهبن بالذي أوحينا لك. وأنا قد ذكرت قصة وأعيدها من باب يعني العظة، أن الإنسان ضعيف، ولذلك قال: وإن أوتيت فيه طول باع وقال الناس أنك قد علمت فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. العلم هذا أمانة، الله اصطفاك أعطاك العلم، العلماء ورثة إيش؟ الأنبياء، فلا تنزل مرتبة العلم ولا تخن دين الله في العلم الذي آتاك. ولو أن أهل العلم صانوه صانهم، ولو عذبوه في النفوس لعظم. أنا لا أقول لكم قصة ذكرها لي واحد، أنا قصة ذكرها لنا أحد المشايخ الكبار، قدم إلينا من إحدى الجامعات في الدول العربية، واضح، وهو عنده علم وعنده حفظ. يقول: فأتيت إلى قريتي وأنا تقريبا محاضر ودكتور في الجامعة، والقرية طبعا عوام، وفرحوا، الشيخ جاء والدكتور جاء، قالوا يا شيخ بنعطيك خطبة الجمعة هذا الأسبوع. قال: لا مانع. قال: فاعتنيت المنبر وأنا يعني أشوف نفسي يعني،
يعني الرياء، إني مقتدر وأن عندي علم وأني إن شاء الله لن أخطي وأني الإنسان ضعيف. قال فافتتحت الخطبة وكلما أردت أن أستدل بآية لا أجدها معي، أذهب إلى الآية الثانية لا أجدها، الآية الثالثة لا أجدها، وإنما أصبحت فقط أفسر الآيات، ما عندي ولا آية. وأتيت إلى الأحاديث أستدل بالأحاديث ولا حديث واحد معي. الله أكبر، شوف كيف يعني العقاب السريع. قال فلا أعلم كيف أنهيت خطبتي ولما نزلت أصلي، هذا يحدثنا، نحن كنا من طلابه. قال فلما نزلت أؤم الناس في المحراب أذهب الله القرآن من قلبي فما عرفت إلا الفاتحة وقل هو الله أحد فقرأت بها في الركعتين. إيش رأيكم؟ قصة عجيبة هذه، واضح؟ قال سبحان الله فخرجت من الصلاة والناس يظنون يعني أني عالم. قال وأنا ما عندي شيء أصلا، خلاص يعني سقط في يدي، والناس يعني حي الله الشيخ جزاك الله خير يا شيخ. قال أنا ما عندي شيء. بذلك إنسان في هذا العلم يعني اعلم أن الله أعطاك علم واصطفاك بالقرآن وبالعقيدة الصحيحة، حافظ عليها ولا ترضى بها بديلا. لا تغرك الدنيا ولا مناصب الناس ولا أموالهم، وإنما تشكر الله وتحمد الله سبحانه وتعالى على ما أتاك من العلم. فهذا درس عاجل للإنسان، أنك كلما كنت مع الله كلما فتح الله عليك، وكلما اشتريت بالعلم طريقا وسبيلا ترى الله سبحانه وتعالى قادر على أن يخذلك، قادر على أن يذهب ما آتاك سبحانه وتعالى. وإياك أن تتحايل على الله أو على أمة النبي عليه الصلاة والسلام بما آتاك الله من العلم. انتبه، ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك. نعم، واصل. قال وهو سور محكمات. أحسن الله إليكم. قال المؤلف رحمه الله وهو سور محكمات وآيات بينات وحروف وكلمات من نعم. قرأ. قال وهو سور محكمات، يعني يبين لك القرآن أن القرآن فيه سور محكمات وآيات بينات وحروف وكلمات، ليس معنى كليا في نفس الرحمن في نفس الله كما يقول الأشاعرة. واضح؟ قول ما يقول لك أن كلام الله كلام نفساني يعني معنوي ليس بحرف ولا صوت. واضح؟ فهنا يقول لك لا، ترى القرآن سور محكمات، البقرة وآل عمران، وآيات بينات وحروف وكلمات. تقول ألف لام ميم، ألف لام ميم، وذاك سيذكرها رحمه الله، ألف لام ميم كاف ها يعني حروف. العرب تعرف أن كلام الله حروف. نعم. قال من قرأه أي قرأ القرآن، إذن هو يقرأ، فأعربه. إعراب القرآن المراد به إتقانه وتحسين تلاوته. من قرأ القرآن فأعربه يعني أتقن قراءته وحسن تلاوته فله بكل حرف منه 10 حسنات كما في الحديث. طيب، واصل. قال رحمه الله فمن قرأه فأعربه فله بكل حرف 10 حسنات، له أول وآخر وأجزاء وأبعاض، متلو بالألسنة محفوظ في الصدور مسموع بالآذان. كل هذا يريد أن يرد على الأشاعرة قالوا إن كلام الله واحد وهو كلام نفساني، وإنما قولهم إذا عبر عنه باليهودية كان عبرانيا، وإذا عبر عنه بالنصرانية كان سريانيا، وإذا عبر عنه بالعربية كان عربيا، ولا هو كلام واحد. طيب، هذا يعني لما تقيس هذا القول، طبعا القول هذا من أخبث الأقوال، لأن المعتزلة واضح موقفهم واضح بطلان قولهم، وقفت أمه في وجههم، لكن هذا يلبس عليك. يجيك الآن أول ما يقرر العقيدة يقول لك كلام الله غير مخلوق، ثم يجيب لك هذا الكلام. طيب، إيش يؤدي كلام هذا؟ طيب، ما دام أن كلام الله قائم في نفسه جل وعلا، إذن إيش القرآن اللي بين أيدينا؟ يقول لك الكلابية قالوا حكاه جبريل، قال الأشعري لا، الحكاية فيها تشابه، يعني كأنه جاء مثله، لكن كل عبر. الحكاية عبارة ابن كلاب والعبارة عبارة الأشعري، الحكاية لابن كلاب والعبارة الأشعري، استدرك على شيخ الكلابي. فلذلك يؤول قول الأشاعرة إلى أن القرآن مخلوق، أن يقول لك اللي بين يدينا هو عبر به جبريل أو حكاها النبي عليه السلام أو جبريل. ولذلك يقول لك هنا له أول وآخر وأجزاء وأبعاض، ما يكون هذا. طيب، إذا كان كلام الله كله واحد في نفس الرب جل وعلا، طيب يعني ما الفرق بين وحي الله إلى موسى وإلى عيسى وإلى الرسول عليه الصلاة والسلام؟ التشريعات واختلافها كيف تكون؟ يعني هذا شيء
يعني ما يتصور، يدل على بطلان القول. نعم. قال متلو بالألسنة. واصل. قال رحمه الله: متلو بالألسنة محفوظ في الصدور مسموع بالآذان مكتوب في المصاحف وفيه محكم ومتشابه وناسخ ومنسوخ وخاص وعام وأمر ونهي. طيب، فيه محكم ومتشابه وناسخ ومنسوخ وخاص وعام وأمر ونهي. المحكم والمتشابه، محكم عام ومحكم خاص، ومتشابه عام ومتشابه خاص. محكم عام بمعنى إيش؟ كل القرآن واضح محكم وكله بليغ بين. ومحكم خاص يطلق على ما كان لفظه ظاهرا واضحا بينا لا يحتمل يعني عدة أوجه. طيب، ومتشابه عام. متشابه عام قيل متشابه في إحكامه وفي إتقانه كل القرآن، ومتشابه خاص ما قد يخفى بعض ألفاظه على بعض الناس. طيب، قال وناسخ منسوخ خاص وعام وأمر ونهي لا يأتيه. واصل. لا يأتيه. قال رحمه الله: لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. لا يأتيه الباطل يعني هذا القرآن محفوظ، لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. تنزيل خلاف لمن قال أنه كلام معنوي في ذات الرب. طيب، قل لأن اجتمعت. قال رحمه الله: وقوله تعالى: قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. إذن دل هذا على أن القرآن كلام الله وليس لفظ محمد ولا جبريل. الله تحدى به الخلق. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله. طيب، وهو هذا الكتاب العربي. نعم. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: وهذا هو الكتاب العربي الذي وهو عندنا وهو هذا. عندي وهذا هو على طول. نعم. وهو هذا الكتاب العربي الذي قال فيه الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن. نعم. وقال بعضهم إن هذا إلا يعني قول قصد يقول أنتم أيها المخالفون هذا القرآن الذي نتلوه نحن بين أيدينا هو كلام الله جل وعلا الذي تحدى الله به المشركين والذي آمن به الصحابة، والذي آمن به ماذا؟ الصحابة. فلا تقل إن جبريل عبر أو جبريل حكى أو محمد عبر أو محمد حكى عن الله. نعم. طيب، وقال بعضهم. قال رحمه الله: وقال بعضهم إن هذا إلا قول البشر. فقال الله سبحانه: سأصليه سقر. وجه الاستدلال أن من جعل القرآن معبر عن كلام الله معبر عما في نفسه من الطوائف فإن الله توعده، معنى هذا قول البشر. إذا كان النبي عليه الصلاة والسلام هو الذي عبر به أو أعطانا إياه معنى كلام بشر، فالله توعده سأصليه سقر. وقال بعضهم هو شعر أي من المشركين. طبعا المشركين اضطربت أقوالهم في القرآن الكريم لهذا الكلام العجيب. القرآن الكريم كان عظيما على المشركين، عظيما على الأمة، لا في ألفاظه ولا في إعجازه ولا في إتقانه ولا في بلاغته ولا في علومه ولا في مصطلحات ولا شيء عجيب. وذلك المشركون قالوا أفتأتون السحر وأنتم تبصرون، ثم اضطربوا ما عرفوا ايش يقولون، بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر. يعني دائما الشخص لما يصدم ويفاجأ بشيء عظيم ما يعرف ايش يقول، يضطرب. فهذا كان حال المشركين. طيب، وقال بعضهم هو شعر. فقال الله تعالى: نعم وما علمناه. قال رحمه الله: وقال بعضهم هو شعر. فقال الله تعالى: وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. نعم، والعرب يعرفون الشعر وهم أصحاب الشعر والبلاغة، يعرفون أن هذا غير ذاك. نعم. فلما نفى الله، هذا وجه الاستشهاد. نعم. قال رحمه الله: فلما نفى الله عنه أنه شعر وأثبته قرآنا لم يبق شبهة لذي لب في أن القرآن هو هذا الكتاب العربي الذي هو حروف وكلمات وآيات، لأن ما ليس كذلك لا يقول أحد إنه شعر. طيب، واصل. قال عز وجل: وإن كنتم في ريب مما نزلنا على. يعني المشركون يعرفون الشعراء. الله عز وجل قال: والشعراء يتبعهم الغاوون، يعني غالبا طريق الغواية. والشعراء يتبعهم الغاوون ألم ترى أنهم في كل واد
إيش معنى في كل واد يهيمون؟ مرة يمدح هذا ومرة يمدح هذا ومرة يسب هذا ومرة يسوي كذا في كل واد، وأنهم يقولون ما لا يفعلون، وأنهم يقولون ما لا يفعلون. يقولون من الطرائف أن أحد الشعراء جاء عند أحد الأمراء السابقين فتغزل ببنات المسلمين، وأن مشى معهم وجلس معهم وفعل معهم، فقال له الأمير: أقمت الحجة على نفسك، يعني اعترفت أنك سويت منكرات. نعم، وكتاب الله جل وعلا يأمر بإقامة يعني الحكم عليك والحد. قال: يا أمير المؤمنين، أنا أدفع يعني الحكم عني بكتاب الله. قال: كيف؟ قال: أما يقول الله: والشعراء يتبعهم الغاوون وأنهم يقولون ما لا يفعلون. يعني كلام سوالف ولا ما هم يعني يصدقون فيها. نعم، فعجب من حاله. طيب، واصل. قال رحمه الله: وقال عز وجل: وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله ولا يجوز أن يتحداهم بالإتيان بمثل ما لا يدري ما هو ولا يعقل. يعني اللي هو الكلام إيش؟ يعني الكلام النفسي. لو كان القرآن كلاما نفسيا كما يقول الأشاعرة، كيف يتحداهم الله بكلام نفسي ما سمعوه ولا رأوه ولا اطلعوا عليه ولا. قال هذا من ذكاء ابن قال: ولا يجوز أن يتحداهم بالإتيان بمثل ما لا يدرى ما هو ولا يعقل. واضح؟ طيب، واصل. وقال تعالى: وإذ تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا أو بدله قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي. فأثبت أن القرآن هو الآيات التي تتلى عليهم وليس كلاما معنويا. قال ائت بقرآن غير هذا اسم إشارة لشيء موجود. ائت بقرآن غير هذا أو بدله. نعم، قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي. هذه آيات يونس. طيب، وقال الله تعالى: قال رحمه الله: وقال تعالى: بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم. نعم. وقال تعالى: إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون، بعد أن أقسم على ذلك. نعم، يعني قصد أن القرآن يكتب ويحفظ في الصدور. بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا، إنه لقرآن كريم أي يقرأ في كتاب مكنون. طيب، بعد أن أقسم على ذلك. طيب، وقال تعالى: قال رحمه الله: وقال تعالى: كاف ها يا عين صاد حاميم عين سين قاف. وافتتح 29 سورة بالحروف المقطعة. نعم، يدل أن القرآن حروف. طيب، وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من قرأ القرآن فأعربه فله بكل حرف منه 10 حسنات. الشاهد بكل حرف أنه حروف وأنه يسمع ويقرأ. نعم، واصل. فله بكل حرف فله بكل حرف منه 10 حسنات، ومن قرأه ولحن فيه فله بكل حرف حسنة. حديث صحيح. طيب، وقال صلى الله عليه وسلم: قال رحمه الله: وقال عليه الصلاة والسلام: اقرأوا القرآن قبل أن يأتي قوم يقيمون حروفه إقامة السهم لا يتجاوز تراقيهم يتعلجون أجره ولا يتأجلونه. قال: اقرأوا القرآن قبل أن يأتي قوم يقيمون حروفه إقامة السهم لا يجاوز تراقيهم يتعجلون أجره ولا يتأجلونه. هذا حدث في الخوارج لما وصفهم قال: يقرؤون القرآن لا يجاوز حناجرهم. ولذلك يعني اتيان القرآن بدون العمل، قال: القرآن حجة لك أو عليك. القرآن حجة لك أو عليك. فلذلك هذا الحديث يشير إلى الإنسان يعتني بالقرآن على أن يتقن تلاوته، فهو كلام الله، وأن يقرأه، أن يحفظ منه ما تيسر له ويحرص على حفظه كامل، وأن يتلوه حق تلاوته. يعني يتلوه يعني تتبع إيش؟ قال: يتلونه حق إيش؟ تلاوته. قال: وأيضا كذلك. ولذلك الشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله كأنه يذكر أن الحافظ إذا أطلق عند السلف وعند الأولين لا يراد بحافظ القرآن الذي يحفظ حروفه، وإنما الذي
يجيد تلاوته ويحفظ حروفه ويعرف أحكامه ومعانيه وتفسيره، هذا يسمى ماذا؟ حافظ. نعم. وقال أبو بكر وعمر. نعم. قال رحمه الله: وقال أبو بكر وعمر رضي الله عنهما: إعراب القرآن أحب إلينا من حفظ بعض حروفه. إعراب القرآن يعني إتقانه وحسن تلاوته أحب إلينا من حفظ بعض حروفه. نعم، بعضهم يحفظ القرآن وهو يخطئ في تلاوته. طيب. وقال علي رضي الله عنه. قال رحمه الله: وقال علي رضي الله عنه: من كفر بحرف منه فقد كفر به كله. من كفر بحرف منه فقد كفر به كله. هذا وجه الاستشهاد ما هو بحرف، أن القرآن ماذا؟ حروف وكلمات. طيب. واتفق المسلمون. قال رحمه الله: واتفق المسلمون على عد سور القرآن وآياته وكلماته وحروفه، ولا خلاف بين المسلمين في أن من جحد من القرآن سورة أو آية أو كلمة أو حرفا متفقا عليه أنه كافر، وفي هذا حجة قاطعة على أنه حروف. طبعا الإمام احترز، قال متفقا عليه أنه كافر. طيب. على خلاف شخص قد ينكر قراءة شخص آخر مثلا لم تبلغه، مثل ما اختلف الصحابيان في عهد أبي بكر وقيل أدرك أمة محمد، وفي هذا حجة قاطعة على أنه ماذا؟ حروف. طيب. أحد عنده سؤال؟ عنده سؤال فيما يتعلق بصفة الكلام؟ يعني يتقنون تلاوته إتقانا كإتقانك السهم المستقيم، يعني معناها متقن، ولكن المشكلة أنه غير مؤثر في حياتهم. ونفس الحديث كما قال في الخوارج، قال يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الرمية، واضح؟ لا يجاوز حناجرهم. ولذلك كانت منهجية الخوارج الخاطئة أنهم اعتمدوا على القرآن والقرآن حمال أوجه، وتركوا سنة النبي صلى الله عليه وسلم المفسرة والمفصلة للقرآن. ولذلك لما بعث علي رضي الله عنه ابن عباس يجادل الخوارج قال جادلهم بالسنة فإن القرآن حمال أوجه. لذلك الخوارج لا يأخذون من السنة إلا بما وافق ظاهر القرآن، واضح؟ فهذا يعني من الإشكالات. نعم. خلاص يا شيخ، عنده سؤال؟ وأنا تفضل يا شيخ. نعم، جميع الألفاظ التي فيها النزول في القرآن من عند الله فيها إثبات صفة إيش؟ العلو، وعكسها كذلك العروج والصعود في الآيات والأحاديث. أحاديث وآيات كثيرة تثبت الصعود والعروج إلى الله جل وعلا، والنزول من عند الله سبحانه، نزول الملائكة، نزول أمره، نزوله جل وعلا، كل هذه يثبت صفة إيش؟ كل تثبت صفة ماذا؟ العلو. نعم. تفضل شيخ. يعني أني محيط بك قدرة، أيوة، علما، إحاطة ليس مقصود بالحلول والاتحاد، إحاطة. والله بكل شيء محيط، بكل شيء محيط يعني إحاطة العلم، أن الله أحاط بك علما ظاهرا وباطنا، أحاط الله بك قدرة في أي مكان كنت، الله محيط بك علما وقدرة، واضح؟ وفق الله الجميع، صلى الله وسلم على رسولنا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.